طيب، الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا تبارك وتعالى ويرضى. نحمد الله سبحانه وتعالى ونثني عليه ونستغفره من ذنوبنا ونتوب إليه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما يعلمنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد، نستعين بالله ونستفتح اللقاء الثاني من سلسلة الموضوعات التي ابتدأتها في اللقاء السابق، وهي ضمن السلسلة العامة تعتبر لقاءنا الثالث، لكن اللقاء الأول كان أسئلة المرحلة، موضوع منفصل. من اللقاء السابق ابتدأت بالحديث عما يمكن تسميته بمركزيات الإصلاح. مركزيات الإصلاح، أنا أول شيء تكلمت عن أسئلة المرحلة، أنه نحن في مرحلة فيها تساؤلات كبرى، وركزت في التساؤلات على أي شريحة؟ تذكرون؟ شريحة العاملين والمهتمين بشأن الإسلام، بشأن الأمة الإسلامية، بشأن دينهم. لم أتحدث عن عموم الناس. جيد؟ أنه هذه الشريحة عندها تساؤلات جديدة في هذه المرحلة، وهذه التساؤلات في هذه المرحلة ينبغي أن تكون محل عناية واهتمام. إيش هي هذه التساؤلات؟ قسمنا التساؤلات إلى 3 دوائر كبرى، وكل دائرة فيها مجموعة من الأسئلة. طيب، الذي ينبني على ذلك هو سؤال أين الطريق؟ أين الطريق؟ طيب، يعني بعد هذه التساؤلات وهذه المشكلات وهذه الدوائر وهذا الواقع الذي نعترف جميعا بصعوبته وإشكاليته، نحن من رزقنا الله سبحانه وتعالى الاهتمام بشأن مصيرنا وبشأن أمتنا وبشأن ديننا. أين الطريق؟ يعني ما الذي نبدأ به؟ ما الذي نهتم به؟ ما الذي ينبغي العناية به؟ وعنونت هذا الجواب عن هذا السؤال بمركزيات الإصلاح. مركزيات الإصلاح يعني هناك ملفات مركزية، هذه الملفات المركزية ينبغي العناية بها، لأن العناية بها هو عناية بشأن من أهم قضايا الإصلاح التي يمكن الاشتغال به. بدأنا في اللقاء السابق بالقضية الأولى اللي هي إيش كانت؟ تعزيز مرجعية الوحي، وأن تعزيز مرجعية الوحي هي واحدة من القضايا الكبرى التي تعين في ترتيب الملفات وترتيب الأولويات وتأسيس أي قاعدة يمكن أن يبني الإنسان عليها مشروعا إصلاحيا. جيد؟ هذا فقط الآن حتى بس نكون في الصورة. الآن نبدأ في القضية الثانية اللي هي تعتبر من قضايا مركزيات الإصلاح. تمام يا أبو حميد؟ اللقاء الماضي كنت مجاوب بشكل جيد، نبغى اللقاء هذا كمان. طيب، اليوم العنوان سمعتموه سابقا وأنا أفردت له محاضرة كاملة، ولكني سأتناوله اليوم من زاوية معينة متعلقة بمركزيات الإصلاح. إيش هو هذا العنوان؟ العنوان هو مركزة المركزيات. مركزة المركزيات. مركزة المركزيات لفظان، لفظ متعلق بالمركزيات ولفظ متعلق بإيش؟ المركزة. اللفظ المتعلق بالمركزيات هو موضوعي ولا ذاتي؟ المركزيات نفسها موضوعي، يعني المركزيات ما لها دخل فيك أنت. المركزيات هي موجودة دائما، هي مركزيات في ذاتها، يعني في الدين فيه مركزيات معينة. جيد؟ طيب، المركزة هي شيء ذاتي، إنه أنت الذي تضع أولوياتك بناء على أولويات الإيش؟ المركزيات اللي هي موجودة أصلا. ممتاز؟ احنا عندنا مركزيات موجودة في الدين وعندنا ناس ملخبطة. جيد؟ المركزة هي أن تعيد ترتيب ملفاتك وأولوياتك بناء على ملفات، أو خلينا نقول مركزيات الدين، فتصير في ترتيب لطبيعة النظر في الشريعة مترتبة على قضية المحكمات والمركزيات. لاحظوا أنا أتكلم الآن تحت عنوان كبير اللي هو إيش؟ لا، عنوان كبير أكبر منه، مركزيات الإصلاح. لاحظوا أنا الحين أتكلم مركزة المركزيات، لا تنسوا العنوان الكبير، إحنا نتكلم عن الإصلاح ترى. جيد؟ وبالتالي السؤال الذي من المفترض أن نجيب عنه في النهاية هو إيش؟ ما علاقة إيش بإيش؟ ما علاقة مركزة المركزيات بي؟ ممتاز؟ كذا واضحين الأمور تمام؟ في أحد مو معانا على الخط؟ براء الأمور تمام؟ تمام. طيب،
إذن احنا عندنا مركزة المركزيات راح نتكلم عنها وأمورها ونربطها بعدين بالإصلاح. ليش مركزة المركزيات مهمة في الإصلاح؟ ليش الإنسان ما يقدر ينطلق في الإصلاح بشكل صحيح إذا ما كانت المركزيات عنده مرتبة بشكل صحيح وما وضعها هو بشكل صحيح. ممتاز. وبناء على ذلك سأدخل في موضوع مركزة المركزيات بشيء من التفصيل، وفي كل فقرة أو كل يعني خلينا نقول بعد مرحلة أحاول أن أقول وبناء على ذلك ترى هذا الرابط بينه وبين الإصلاح، هذا الرابط بينه وبين الإصلاح. طيب، أول شيء مركزة المركزيات شرحتها مسبقا بالنص التالي: هي إعطاء كل أمر شرعي قيمته التي جعلها له الوحي، والعمل على ضوء ذلك من جهة الأولوية والاهتمام. ممتاز. إعطاء كل أمر شرعي قيمته التي جعلها له الوحي، والعمل على ضوء ذلك من جهة الأولوية والاهتمام. طيب، هذه المركزيات اللي هي خلينا نقول من جهة الشرع والوحي وهي الأساس. وأيضا تحدثت عن شيء من المركزيات المتعلقة بالواقع، وهي إعطاء كل مشكلة في الواقع قدرها من الاهتمام بحسب قيمتها في الشرع وأثرها في الواقع. إعطاء كل مشكلة في الواقع قيمتها بمقدار قيمتها في الشرع وإيش؟ وأثرها في الواقع. طيب، هذا لما نحن نقول إعطاء كل أمر شرعي قيمته التي جعلها له الشرع وجعلها له الوحي، هذا معناه إنه في افتراض مسبق، وهو إيش؟ إنه هناك مرجعية. طيب، وإيش؟ إنه إيش؟ يا سلام عليك. هنا هذا في افتراض مسبق، وهو إنه ترى ما جاء في الوحي لم يأتي على مرتبة واحدة، وإنما ما جاء في الوحي جاء على مراتب، هناك مهم وهناك أهم. جيد. طيب، إيش الدليل على ذلك؟ إنه الوحي ما جاء فيه لم يأتي على منزلة واحدة ولا مرتبة واحدة. الأدلة كثيرة جدا، ذكرت مجموعة كبيرة منها في محاضرة مركز المركزيات، لن أعيدها هنا، لكن أذكر سريعا بعض الأمثلة. سريعا، مثال واضح: الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان 60 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة الإيمان. واضح الحديث تمام، كله إيمان. الآن هذا كله إيمان، 60، وفي رواية 70 شعبة، كلها إيمان. ولكن هذه اللي كلها إيمان فيها أعلى وفيها أدنى وفيها شعب بينهما. أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. طيب، لاحظوا، يعني شوف الواقع، ترى في بعض الناس عندهم انقلاب. خلينا بس في هذا الحديث، في بعض الناس يشوفوا أنه إماطة الأذى عن الطريق أعلى شعب الإيمان، يمكن ما يصرح، بس تحس أنه المشروع اللي ممكن يعني ممكن تصلح الدنيا إذا صار في تنظيف للشوارع من بعض الشغلات، وإزالة الكتابات العشوائية في الجدران، وعملنا بعض الأمور، خلاص يعني إيش، تكون عملنا مجتمع نظيف وسوينا حضارة. يعني طبعا هو مو بالبساطة هذه، بس إنه أحيانا تحس إنه في مبالغات في بعض القضايا. نعم، إماطة الأذى عن الطريق صدقة، وهي من الإيمان بلا شك، وهذا يعني يجعل الإنسان يحتسب في مثل هذه الأعمال، لكن ترى هي أدنى الدرجات من 70 أو 60 شعب. طيب، حديث آخر: النبي صلى الله عليه وسلم قال لأحد الصحابة: لأعلمنك سورة هي أعظم السور أو أفضل السور في القرآن قبل أن تخرج من المسجد. ثم قال له: الحمد لله رب العالمين، هي 7 المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. هذه أعظم سورة في كتاب الله. وفي الحديث الآخر، هذا حديث صحيح، كله في الصحيح يعني. والحديث الآخر أيضا لما النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب: لأعلم أي آية من كتاب الله معك أعظم. فكر أبي بن كعب، استنتج أنها الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وأقره النبي صلى الله عليه وسلم، بل وهنأه على هذا العلم العظيم الذي استطاع به أن يستنتج إيش أعظم آية في القرآن. وهذه طبعا أنا يمكن علقت عليها كثير، لكن تستحق التعليق مرارا وتكرارا، إنه هذه هي نجاح المدرسة التربوية النبوية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام، لأنه أبي بن كعب ما جابها بدون معطيات سابقة. المعطيات السابقة التي لأجلها استنتج أبي بن كعب إنه آية الكرسي هي أعظم آية، المعطيات السابقة هي التربية النبوية التي رباهم فيها النبي صلى الله عليه وسلم على أن العلم بالله والحديث عن الله وما يتعلق بذلك هو أعظم قضية في الدين أصلا.
أعظم قضية في الدين، وهي التي ينبني عليها ما بعدها من قضايا الإسلام ومن قضايا الدين. وهذه نتيجة عظيمة جدا. طبعا في مقابل ذلك نجد في المحرمات نفس الشيء: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وهذه الآية بطبيعة الحال تتحدث عن حالة عدم التوبة، عدم التوبة، وإلا فبالتوبة حتى الشرك يغفر. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. شوف، الله سمى المحرمات في الشرك في ما دون ذلك، في تفاوت جيد، وفي 7 الموبقات، وفي أكبر الكبائر، وفي إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. طيب، هذا كله الآن يؤكد أنه بالفعل الدين فيه إيش؟ طيب، يلفت انتباهي كثيرا هذا الحديث الجميل. هذا الحديث يدل على إيش؟ يدل على أنه النبي صلى الله عليه وسلم كان يهتم في تبليغ الدين بالمركزيات. لما يبلغ الناس سواء من الأعراب، من الملوك، لما يرسل الناس الذين يعلمون الدين، يعتني النبي صلى الله عليه وسلم بأن تصل المركزيات. في الحديث الصحيح في مسلم وفي البخاري، جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، زعم رسولك أنك تزعم أن الله أرسلك. قال: صدق. قال الأعرابي: قال فمن خلق السماء؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله. قال فمن خلق الأرض؟ قال الله. قال فمن نصب هذه الجبال ووضع ما فيها؟ قال الله. قال فأسألك بالذي خلق السماء وخلق الأرض ونصب الجبال ووضع ما فيها، الله أرسلك؟ قال نعم. قال فأسألك بالذي أرسلك، عفوا، قال وزعم رسولك أن علينا 5 صلوات في اليوم والليلة، فأسألك بالذي أرسلك، الله أمرك بهذا؟ قال اللهم نعم. قال وزعم رسولك أن علينا صدقة في كل سنة تؤخذ من الأغنياء فترد إلى الفقراء، الله أمرك بذلك؟ قال اللهم نعم. قال وزعم رسولك أن علينا يوما شهرا نصومه في سنتنا، الله أمرك بهذا؟ قال اللهم نعم. قال وزعم رسولك أن علينا حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا، فأسألك بالذي أرسلك، الله أمرك بهذا؟ قال اللهم نعم. قال والله لا أزيد عليهن ولا أنقص منهن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دخل الجنة إن صدق. دخل الجنة إن صدق. أو كما يعني ذكرت الحديث بمعناه. إيش الفكرة؟ الفكرة شوفوا يا جماعة، إنه أولئك الذين يحيطون بالمدينة وفي أطراف الجزيرة العربية وصلتهم رسالة النبي صلى الله عليه وسلم، وصلتهم الدعوة وصولا غير عشوائي. احنا الحين نتكلم عن الدعوة، نتكلم عن الإصلاح، مركزيات الإصلاح، تمام؟ وصلتهم وصولا غير عشوائي. الآن هذا انعكاس عن الذي وصل. إيش اللي وصل لهم من الدعوة؟ فلما جاء يتأكد ما ذكر إنه هل الله أمرك بي، وذكر تفاصيل كثيرة في الدين. ذكر إيش؟ أركان الإسلام. يا محمد هذا هو الدين، هذا اللي أرسلك الله، نعم، ترى ما راح أزيد عليه، هذا بس، هذا ما راح أزيد عليه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: دخل الجنة إن صدق. وهذه تكشف عن، يعني خلينا نقول، اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذا المعنى، أن إيصال هذه القضايا الكبرى بقيمتها الكبرى، وأن تظل في النفوس بمثل هذه القيمة وبمثل هذه الأولوية. طيب، الآن هذا كله يعني ما سبق ذكرت فيه تعريف المركزيات أو مركزة المركزيات، وذكرت أنه هذا التعريف يقتضي أنه الدين أصلاً إيش؟ متفاوت المراتب، وذكرت الأدلة على ذلك. جيد؟ طيب، اليوم نحن في السياق الإصلاحي، طبعاً سأذكر كثير من التفاصيل، لا زال هناك بقية في مركز المركزيات، لكن في أي سياق إصلاحي اليوم يريد أن يقوم مقام الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وبأنبياء الله سبحانه وتعالى في الإصلاح، فلا بد أن يراعوا أمرين في مركزة المركزيات، أو يراعوا مركزة المركزيات في مقامين 2، وعلى هذين المقامين سأكمل في بقية الموضوع. المقام الأول مقام البناء، يعني يجب أن يبنى المصلحون ويربى الطلاب اليوم على مركزيات الدين ومحكماته، وعلى هذا الفقه في الدين. المقام الثاني مقام العطاء، بحيث أنه الدعوة
يراعى فيها في أثناء أدائها، في أثناء تبليغ الرسالة وإيصال مقتضيات أو مضامين هذا الدين، يراعى في ذلك أيضا قضية المركزيات وقضية الأولويات. فنحن نحتاج إلى المركزيات في باب البناء، ونحتاج إلى المركزيات في باب العطاء. وبالتالي كلامي هذا يشمل أو يخاطب به المربون، الدعاة، المصلحون، في خطابهم لطلابهم أنفسهم، في تربيتهم لطلابهم. ومع الأسف إذا نظرنا في الواقع سنجد أن كثيرا من صور الواقع فيها خلل كبير في التربية على المركزيات. ما أظن في أحد ما يربي طلابه على مركزيات معينة، بس عاد شوف إيش هي المركزيات هذه، شوف إيش هي المركزيات. أحيانا تكون المركزيات التي يربى عليها الطلاب هي ضلال فرقة معينة، وهذا تعرفونه في الواقع موجود. يعني الطالب عنده خلاصة ما يخرج به من الحلقة بعد 5 سنوات أمرين: إنه يحب القرآن ويكره هذول. أنا ما أتكلم إنه هو يكره ولا ما يكره، أتكلم إنه في قضيتين مركزيتين في الكون عنده. جيد؟ قضية إنه القرآن وحفظ وتعلم الدين، وقضية إنه هذول سيئين. هذه مركزية تربى عليها. جيد؟ إيش الآثار السلبية التي يمكن أن تنشأ من مركزة المركزيات الخاطئة؟ عاد ماشي، أنت عندك إشكال مع هذول تقول إنهم مو كويسين، قول بكيفك بعدين تناقش يعني. بس الفكرة في إنك خليتها قضية مركزية، هذه خيانة للدين، لأنه خيانة لهؤلاء الطلاب، لأنه الذي يحصل بعد ذلك في الواقع أنه هو لا يستطيع أن يفهم الدين ولا الواقع ولا أن ينطلق في أي مشروع إصلاحي ولا دعوة بمعزل عن هذه الخصومة وعن هذه المركزية الكبيرة التي جعلت له في سياق التربية أو التنشئة. ولأجل ذلك طريق الإصلاح اليوم يبدأ بأن تكون التربية في البداية على مركزيات صحيحة، وأن تكون هذه المركزيات مستمدة من مرجعية الوحي، وأن تفهم خارطة الأولويات بناء على خارطتها في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك لو تتذكروا في البداية أنا قلت مركزة المركزيات، عندنا مركزيات في الشرع ومركزيات في إيش؟ في الواقع، في مشكلات الواقع. حتى مشكلات الواقع ترى يجب أن يربى الطالب على أنها درجات وعلى أنها متفاوتة. طيب بس معليش، إيش الدليل؟ إحنا قلنا تتذكروا المركزيات اللي في الواقع، مشكلات الواقع، إنه بناء على إيش؟ كيف نعرف مشكلات الواقع؟ بناء على قيمتها في الشرع وتأثيرها في الواقع. جيد؟ طيب في بوصلة المصلح ذكرت معايير تفصيلية دقيقة إنه كيف نعرف طب تأثيرها في الواقع، إذا كانت كذا، إذا كان امتدادها كذا. الآن مو مجاله. جيد؟ بس أنا بذكر سؤالا: هل في دليل شرعي من مرجعية الوحي على إنه المشكلات في الواقع متفاوتة وبناء عليها يمكن أن تتفاوت أولويات الإصلاح، غير النصوص العامة التي تدل على إنه في أكبر كبائر وكبائر وهذا اللي ذكرتها؟ لا، في الواقع نفسه. ها، يا سلام عليك. صح، ممتاز، رائع، هذا هو الدليل بشكل واضح. الدليل على أن هناك أولويات في الإصلاح تتفاوت بناء على إشكالها في الواقع هو أن الأنبياء عليهم صلوات الله وسلامه لم يتفقوا جميعا على معالجة نفس المشكلات، غير المشكلة الأساسية اللي موجودة في كل زمن اللي هي المشكلة المتعلقة بالعبودية لله وحده. جيد؟ فهذه اتفق الأنبياء على معالجتها، اللي هي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذا أمر متفق عليه. ولذلك، بس هذا تعليق سريع، أي دعوة في واقع يكون فيه خلل في اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ما تراعي هذه القضية، فهذا خلل في الأولويات. ما يكون في تركيز على قضايا الإيمان والتوحيد، إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، تعظيم الله سبحانه وتعالى، اجتناب الطاغوت إلى آخره. إذا ما في تركيز، في خلل في الواقع في هذه وما في تركيز عليها، هذا خلل في الأولويات الإصلاحية. جيد؟ طيب بس وين الدليل الآن في الجواب اللي تفضل فيه الأستاذ؟ هو أنه الأنبياء ما بين نبي وآخر تفاوتت المشكلات التي ركزوا عليها بناء على إيش؟ هل بناء على قيمتها في الشرع فقط؟ يعني لوط عليه السلام ركز على مشكلة الفاحشة، شعيب ركز على مشكلة الميزان والتطفيف فيه، التطفيف في المكيال والميزان.
هل التركيز الذي حصل من لوط عليه السلام على مشكلة الفاحشة ولم يحصل من شعيب على نفس المشكلة، هل هو لأجل أن مشكلة الفاحشة أعظم في الشرع من مشكلة التطفيف في المكيال والميزان؟ ليس لأجل هذا، وإنما لأجل إيش؟ تأثيرها في الواقع. جيد؟ طيب، مع الاتفاق على أن كلا المشكلتين إيش؟ هما عظيمتان في الشرع، هذا متفق عليه. لكن لماذا ركز لوط عليه السلام على هذه المشكلة، ولماذا ركز شعيب عليه السلام على هذه المشكلة؟ لماذا تفاوت؟ لماذا ارتبط اسم لوط عليه السلام في كتاب الله بمعالجة مشكلة الفاحشة، وارتبط اسم شعيب عليه السلام في كتاب الله بمعالجة هذه المشكلة؟ لأن تلك المشكلة كانت منتشرة في واقع الأمة التي بعث إليها كل نبي من هؤلاء. وهذا هو المستند الشرعي لفكرة مركزة المركزيات من ناحية مشكلات الواقع، من ناحية مشكلات الواقع. طيب، إذن لما نقول إحنا عندنا مركزة المركزيات في الإصلاح لها مساران. إيش المسار الأول؟ في البناء، والمسار الثاني في العطاء. الآن في مسار البناء وفي مسار العطاء يجب أن أربي من أربيه في البناء، أو حتى أنا في تكوين الذاتي. أنا ماني مربي مثلا، تمام؟ أنا عندي بس طريقة بطلب العلم الشرعي، أبغى أتعلم ديني، أبغى أتعلم أتفقه، يصير عندي وعي شرعي أيا كان، عندي خطة 5 سنوات 7 سنوات. ركز الآن، ركز على قضية هذه المركزيات الكبرى. طبعا سأذكر وسائلها. طب بما أني ذكرت الآن خلينا أذكر بعض الوسائل في قضية البناء، بعد شوي أجي في قضية العطاء. إذن لنطرح السؤال التالي: إذا قلنا إن مركزة المركزيات في الإصلاح يجب أن تكون على مسارين، مسار البناء ومسار العطاء، فالسؤال الآن: كيف يمكن لنا أن نراعي هذه المركزيات في سياق البناء؟ كيف نراعي هذه المركزيات في سياق البناء؟ طيب، الجواب أولاً بأن يكون لدينا فقه وتعلم وحرص على إدراك ما هي مركزيات الدين أصلاً، ومن ثم التركيز عليها. وأنا في هذه السلسلة بإذن الله تعالى اللي هي مركزيات الإصلاح سأتناول مجموعة من المركزيات، كل واحدة أفردها بشيء، بمحاضرة. يعني مثلا اللقاء القادم إن شاء الله عن مركزية التزكية. جيد؟ مو لأتحدث عن التزكية وتفاصيلها، لا، لأتحدث عن فكرة مركزية التزكية. جيد؟ بعدين مثلا مركزية العمل، وهكذا. ففي مركزيات معينة هذه ينبغي أولا أن تفقه. طيب، الأمر الثاني هو الإدراك التام بأن السبيل لفهم مركزيات الدين هو مرجعية الوحي، وبالتالي أن يقرأ كتاب الله ويتدبر ويدرس ويفهم فهم من يريد أن يفقه هذا الدين، وأن يعرف ما هي القضايا الكبرى التي اعتنى الله سبحانه وتعالى بإبرازها في كتابه. وهذا يعني خلينا نقول هذا هدي من الهدي الذي يمكن أن يكون فيه إحياء عظيم جدا لنفوس المؤمنين، وهو أن نعيد علاقتنا بكتاب الله سبحانه وتعالى ليس بناء على مركزية الحفظ والأداء والإتقان اللفظي على أهميته، وإنما بناء على مركزية التفقه والتدبر والاهتداء بهذا الكتاب العزيز. وهذه قضية في غاية الأهمية. ويعني خلينا نقول أن يقرأ الإنسان كتاب الله سبحانه وتعالى وهو يبحث في هذا الكتاب العزيز عن مركزياته وعن أموره العظيمة. ودائما تذكر أبي بن كعب لما أدرك بفقهه أنه إيش؟ أنه آية الكرسي هي أعظم آية في كتاب الله. دائما تذكروا هذا. كيف أدرك أبي بن كعب؟ أنت المعلومة هذه تعرف، أخذتها قبل المدرسة، أنه أعظم آية هي آية الكرسي. بس أبي بن كعب كيف وصل لهذه المعلومة؟ صعبة ترى، والله صعبة. يعني أنت تخيل أنك تسأل هذا السؤال وما عندك أي خلفية عن فضل آية الكرسي بنص معين. جيد؟ فأنت من عندك من استنباطك كذا تبى تحاول أنك تصل إلى هذه النتيجة. هذه النتيجة صعبة جدا جدا، يعني أقصد يبغى لها مشوار في الفقه. لذلك ترى لا تظنوا أنه من قليل ضرب النبي صلى الله عليه وسلم على صدره وقال: والله ليهنك العلم. وهذا حديث صحيح، أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أجاب أبي هذه الإجابة ضرب على صدره وقال: والله ليهنك العلم، يعني لتهنأ بهذا العلم العظيم الذي وصلت إليه يا أبي بن كعب، أنك استطعت أن تعرف ما هي أعظم آية في كتاب الله. معلومة خطيرة جدا، خطيرة جدا.
أنت الآن ترى عندك مركزيات جاهزة، عندك نصوص فيها واضحة ما كانت قبلها واضحة لأبي بن كعب. ولذلك احنا نقول كيف نعرف المركزيات. الأمر الثالث النظر فيما جاء النص فيه في الشريعة على أن هذا أهم من غيره أو أولى من غيره أو كذا. يعني أنت حتى عندك في الأذكار، عندك أذكار، في أذكار مثلا استغفار وفي سيد لها، جيد، وهذا في البخاري تقول سيد الاستغفار. طيب أنت من يوم ما تسمع سيد الاستغفار، جيد، أو لما تسمع لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل مثله أو زاد عليه، هنا لازم أنت عندك نظامك الاستنباطي الانتباهي في كتاب الله في سنة رسول الله لازم يشتغل على طول. من يوم ما تسمع أعظم أفضل أكبر أولى على طول ركز، جيد. فعندك زي ما قلنا في الذكر سيد الاستغفار، خلاص سيد الاستغفار هذا أنت في نفسك كإنسان مسلم لابد أن يكون له مكانة خاصة واستثنائية، سيد الاستغفار، وهكذا في بقية الأمور. طيب، لذلك الخلاصة في قضية البناء من أهم الوسائل التي تعزز مركزة المركزيات هي أن يكون هناك عناية في قراءة كتاب الله، سواء في الحلقات التدبرية الجماعية، في الجلسات القرآنية، في القراءة الذاتية، أن يكون هناك تركيز واعتناء بالتفقه في كتاب الله، تفقه من يريد أن يفقه المحكمات والمركزيات والأمور الكبرى والعظيمة، مع تعظيمه لكل كتاب الله تعظيما عظيما وبالغا. طيب، لما نجي نتكلم عن ناحية العطاء في المركزيات فهنا لازم نتكلم عن وعي بالواقع. ما يصير واحد يجي يقول مركزيات الإصلاح في الواقع وبعدين هو ما عنده وعي بالواقع، هو ما عنده وعي، ما يعرف إيش إحنا ما قلنا الأنبياء ليش اعتنوا، واحد اعتنى بمشكلة الفاحشة، واحد اعتنى هذه لأنها مؤثرة كثير في الواقع، صح؟ طيب، إنسان عنده عزلة عن هذا الواقع لا يمكنه أن يصل إلى حقيقة الفقه الإصلاحي، لا يمكن أن يصل إلى حقيقة الفقه الإصلاحي، لأن الفقه الإصلاحي لا يكفي فيه الفقه في الشرع، وإنما يجب أن يكون فيه فقه أيضا في مشكلات الواقع، جيد. وهنا مشكلة كبيرة جدا موجودة في واقعنا اليوم، بمعنى أنه هناك من لديه اشتغال كثير في العلوم الشرعية والنصوص الشرعية وما إلى ذلك، لكن إذا نزل إلى الواقع تقول له ليتك، على قول أبو إسحاق الألبيري، فليتك ثم ليتك ما نزلت، جيد. والله فعلا ليتك ثم ليتك ما نزلت، يعني الله يكثر خيرك لو سويت كم بحث في قضايا معينة شرعية نظرية وفي مكتبتك تكون كثر الله خيرك وما قصرت أبدا. من يوم ما ينزل البعض للواقع يصير فيه لخبط. ليش؟ ما في فقه في هذا الواقع، ما في إدراك في قضية إيش المؤثر فيه. والعجيب إنه واقعنا مشكلاته فيها مركزيات واضحة، جيد. يعني الغريب أن لا يبصر البعض مثل هذه المركزيات على وضوحها. طيب، خلاصة الكلام، من أراد أن يكون له فقه في الإصلاح اليوم فلا بد أن يجمع بين الأمرين في مركزة المركزيات. الأمر الأول هو أن يبنى على مركزيات صحيحة بحيث يفقه الدين هذا الفقه، وأن يتعامل مع مشكلات الواقع التي يعالجها تحت عنوان الإصلاح تعاملا صحيحا بإدراك مدى تأثير تلك المشكلات في الواقع ومدى حساسيتها في الشرع. فإذا اجتمع في المشكلة أن تكون يعني مما عظم الشرع القول فيه، ثم هي مشكلة منتشرة في الواقع مؤثرة في الواقع، فهنا يكون لها أولوية في قضية المعالجة وقضية الإصلاح. طيب، هذه قضية ثالثة في شرح قضية مركز المركزيات. القضية الرابعة، ما الذي يترتب من الإشكال على أن ينزل الإنسان في سياق الإصلاح دون أن تكون مركزة المركزيات لديه قضية واضحة؟ ما الذي يترتب على ذلك من الفساد؟ يترتب على ذلك من الفساد طبعا سواء الخلل كان هنا أو هناك في الفقه نفسه أو في تصور مشكلات الواقع، تنشأ مجموعة من المشكلات المؤثرة كثيرا في سياق الإصلاح. المشكلة الأولى مشكلة الغلو في الدين. الغلو في الدين بناء على إيش؟ يا سلام، مركزيات خاطئة. ترى شوفوا يا جماعة، لما أقول غلو في الدين لا يجي في بالكم
لا يجي في بالكم فقط التكفير والمدري ايش، لا لا، ترى الغلو في الدين في كل الاتجاهات. الغلو في الدين في كل الاتجاهات. جيد، فهمت الفكرة؟ يعني في غلو في الدين في اتجاهات مفرطة، في غلو في الدين في اتجاهات مفرطة. الغلو في الدين لا ينحصر. فكرة الغلو يا جماعة، ترى اللي يفهم فكرة الغلو في الدين ويستطيع أن يفقه الدين فقها حقيقيا دون غلو فيه، والله يكون قد أصاب خيرا عظيما. لأنه مشكلة الغلو هي مشكلة تطرأ على المتمسك بالدين لا على المعرض عنه. جيد. وإحنا تعرف اليوم مشكلة أنه ارتبط عندنا اسم الغلو فقط خلينا نقول بين قوسين بما يسمى مثلا التطرف وما إلى ذلك. ولا شك أنه في غلو في الدين في هذا الباب كبير، لكن الغلو في الدين ترى موجود عند كل الطوائف، كل الاتجاهات. كل اتجاه عنده قضية مركزية معينة هي خاطئة في الدين فيعظمها ويقدسها ويقيس الأمور عليها، فهذا عنده غلو في الدين. مشكلة الغلو في الدين مشكلة خطيرة جدا. عموما الكلام فيها طويل لا يسع التفصيل فيها الآن. المشكلة الثانية التي تترتب على الخلل في هذه القضية هي مشكلة إعادة قراءة الدين وتفسير الدين قراءة خاطئة بناء على المركزيات الخاطئة. يعني واحدة نسوية بين قوسين نسوية إسلامية، جيد، هي تشوف إنه الدين جاء لواحد اثنين ثلاثة، تمام، وصارت قضية مركزية عندها، حتروح تقرأ القرآن والسنة ترى قراءة بناء على هذه المركزيات، تمام، تسوي شخميط في الآيات، تقلب الدنيا فوق تحت، اللغة العربية تنضرب في الحائط، الدنيا تروح يمين يسار، ما في مشكلة. أهم شيء التفسير يلتئم مع المركزيات التي بناء عليها قرأت. ولما هي تقتنع بهذا ثم تقدم هذا كنموذج إصلاح، إنه يا جماعة الخير نحن من 14 قرن قد عطلنا عقولنا عن قراءة الدين قراءة صحيحة، ولا يمكن أن يصلح واقع الأمة اليوم إلا إذا قرأنا القرآن قراءة تتناسب مع طبيعة الأنثى التي ما أدري إيش تتصل بحقيقة إلى آخره. المشكلة إنه صار عندنا إشكال مضاعف، إنه في فقه خاطئ، في مركزيات خاطئة، وفي دعوة خاطئة، وفي إصلاح خاطئ. صار اللي يعتقد نفسه إنه هو جالس يصلح، أنت تحتاج كمصلح إنك تروح ترمم وراه. فبدال ما كان في 5600 مشكلة في الواقع صارت 5601 بناء على هذا المشروع الإصلاحي الفاسد. واضح الفكرة؟ وهذه من أخطر الأشياء اللي تترتب على المركزيات الخاطئة. ما واحد عنده مثلا مركزية المدنية والقضية الحضارة المادية البحتة، إنه هذه مركزية في الدين، وإنه أصلا الدين جاء لهذا المعنى، إنه الدين أصلا جاء ليعمر الناس الأرض عمارة مادية. اللي يفهم الدين بهذه الطريقة ترى يجيب العيد. ليش يجيب العيد؟ الرسل بعثوا إلى الأقوام وكلهم عندهم حضارات مادية، وأتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم تنحتون من الجبال بيوتا فارهين. وهذه القضايا إذا كانت هي عندك أصلا مقاصد الدين، طب إيش سووا الرسل هم؟ ليش قالوا للناس أنكم في النار؟ ليش؟ يعني هل أقوام الرسل تمموا كل مقاصد التي خلقوا لأجلها بس باقي عليهم التوحيد والدين بس؟ هذا اللي كان باقي، ولا هم حققوا المقاصد؟ والآن فلما يكون مركزية الدين عندك بهذه الطريقة تعيد قراءة الشريعة قراءة خاطئة أو فاسدة، وبالتالي مشاريعك البحثية التي تقدمها، مشاريعك الدعوية التي تقدمها، تقدم بناء على مركزيات خاطئة. بينما إذا خليت المكان في القضية في موضعها الصحيح، وأنه بطبيعة الحال خدمة الواقع وخدمة الناس وخدمة المسلمين بمثل هذه المشاريع المدنية والبنية التحتية والمدري إيش هي بلا شك من الأمور الجيدة والحسنة في الدين واللي ممكن يتقرب الإنسان بها إلى الله، ممتاز، كذا إحنا حبايب ما في مشكلة. بس أعطي القضايا حجمها، لا تخليها هي قضية من قضايا المركزيات الكبرى التي وجد الخلق لأجلها، لا، اهدى شوية ورتب الأمور بناء على الترتيب. هذا من الإشكال الذي يعني يقع فيه من يكون عنده مركزيات خاطئة. على أي حال هناك إشكالات كثيرة يمكن أن تنشأ عن الخلل في المركزيات، وهذه شرحتها أيضا بشكل مفصل في محاضرة مركزة المركزيات. لذلك أرجو أنه يعني يكون في إتباع لهذه المحاضرة بمحاضرة مركزة المركزيات، لأنه في بعض الأمور ذكرتها في المحاضرة وذكرتها هنا، وفي أمور كثيرة لم أذكرها هنا. طيب الآن بالنسبة لي قضية الواقع والإصلاح فيه وما يتعلق بالمركزيات، الإنسان يحتاج، المصلحون في هذا الزمن يحتاجون إلى حسن قراءة لهذا الواقع، بحيث ينظر في المشكلات
المهددة لحقيقة مركزيات الدين. يعني أنت الآن انظر إلى مركزيات الشريعة، إيش في مشكلات في الواقع تهدد هذه المركزيات؟ إيش في قضايا تهدد مركزية العبودية لله سبحانه وتعالى، مركزية صلاح النفس على مراد الله سبحانه وتعالى، مركزية أن تكون كلمة الله هي العليا، وأن يكون الإسلام هو الظاهر على الدين كله. إيش في مشكلات مخالفة لمثل هذه المركزيات، وينطلق الإنسان في المعالجة بناء عليها. أختم الحديث بقضية مهمة يعني فيها خلينا نقول ربط لبعض الأمور أو ذكر لبعض الوسائل، وبعد ذلك إذا في مجال أو في رغبة في المداخلة أو السؤال أو شيء فيكون المجال مفتوح بإذن الله تعالى. طيب، في قضية مهمة متعلقة بالسيرة النبوية. السيرة النبوية هي التطبيق العملي من خاتم المرسلين عليه صلاة الله وسلامه، تطبيق عملي لقضية الفقه في الدين والفقه في الإصلاح. فالنبي صلى الله عليه وسلم، الأنبياء عموما هم سادات المصلحين، كما قال شعيب عليه السلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. الحقائق التي تنزل في كتاب الله والتي يعني يتحدث الله سبحانه وتعالى فيها عن كثير من القضايا التي نزل بها الدين، أو عن القضايا التي نزل بها الدين، حين تنزل على أرض الواقع فتحتاج إلى فقه كبير في نزولها. يعني أن يأتي من يتمثل حقائق الدين بنفسه عمليا ثم ينزل بهذه الحقائق على أرض الواقع، فهذه قضية صعبة جدا، قضية صعبة جدا. والذي يدل على صعوبتها أن أناسا من الصحابة من سادات هذه الأمة ومن فقهائها وقعوا في بعض المشكلات والأخطاء أثناء تطبيقهم لمحاولة النزول ببعض حقائق الدين في قضايا الإصلاح، فصححها لهم النبي صلى الله عليه وسلم في سيرته وبهديه العملي، وأحيانا بإنكاره القولي الواضح. ولذلك السيرة النبوية كهدي تفصيلي، كميزان دقيق في قضية المركزيات وكيفية النزول بحقائق الدين، الإنسان يعجز عن التعبير عن أهمية هذا الكنز العظيم الذي بأيدينا. كنز عظيم جدا للمصلحين الذي هو سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. والعجيب أن السيرة النبوية واضحة تماما في أن الدين فيه مركزيات، وأنه في مرحلة معينة يركز على قضايا معينة، ثم تأتي مرحلة أخرى يركز فيها على قضايا أخرى بناء على هذه القضايا. أنت يا رجل بمجرد أن تقرأ القرآن، حتى لو ما تعرف السيرة النبوية، بمجرد قراءتك القرآن قراءة واعية تستطيع أن تعرف هذه سورة مكية ولا مدنية، أليس كذلك؟ السورة المكية لها سمات والسورة المدنية لها سمات، وهذه السمات بناء على إيش؟ يعني واحدة من الأسباب من حيث حتى الموضوعات، إيش الأسباب؟ احتياج المرحلة، إنه ترى المرحلة المكية كان في احتياجات معينة وركز عليها القرآن وجاءت بها بشكل واضح، وتجد أن الإعادة والتكرار لهذه القضايا، ثم تجد في المرحلة المدنية القضية فيها انتقال إلى خلينا نقول قضايا أخرى أو مجال آخر أو مربعات أخرى، مع الربط بالقضايا الكبرى في مرحلة. طيب، هذا الاختلاف بين المرحلة المكية والمرحلة المدنية، عائشة رضي الله تعالى عنها حين تقول إنما نزل أول ما نزل سورة فيها ذكر الجنة والنار، فلما لانت لها القلوب نزل الحلال والحرام، أو كما قالت رضي الله عنها، وهذا في صحيح البخاري. شوف، ترى هذا تقييم الآن لتقرير أنه ترى هذه القضايا التي نزلت في البداية، ترى المقصود منها هو إيش؟ تهيئة القلوب وتعبيدها لله سبحانه وتعالى، حتى إذا نزلت الشرائع العملية تكون القلوب مهيئة للامتثال. طيب، الآن هل لنا أن نلغي شيئا من ما نزل في المرحلة المدنية؟ بطبيعة الحال لا. لكن السؤال، وهو سؤال دقيق، هل للمصلح أن يتدرج في خطابه ودعوته مع الناس بحيث أنه يبلغ حقائق الدين شيئا فشيئا دون إلغاء لبعضها؟ نعم، ولكنها تحتاج إلى فقه دقيق. ولذلك دعوني أختم لكم
بهذا النص الجميل في قضية التدرج، وهو نص في غاية الشرف ويدل على فقه كبير. طيب، ولكن أين أجده؟ هذا كتاب بوصلة المصلح. ها؟ إيه. الحمد لله الكتاب خلاص جاهز بإذن الله تعالى، لكن لازم أجيب لكم هذا النص. طيب، إذا في سؤال أو شيء قبل ما أجد النص متعلق بالموضوع نفسه، في أحد عنده شيء؟ تفضل أحمد. تفضل أحمد. هل يستطيع المصلح البدء في إصلاح المشكلات الواقعة؟ إيه. قبل فهم جميع المشكلات الشرعية؟ يعني هي القضايا متصلة ببعضها، احنا ما نقول إن الإنسان يتفرغ لفهم قضايا الشرع إلى أن يصل إلى حد الفقه العالي في الدين وبعد ذلك يبدأ بمشكلات الواقع، هي متصلة ببعضها. أي صحيح. هو لازم يأخذ، أيوه هذا النص، هو لازم يأخذ وضعه الطبيعي في درجات الإصلاح. هو ما راح يبدأ كمصلح يعني هو المقرر للقضايا، لكن مو معناه أنه ينعزل عن أي قضية إصلاحية لأنه ما وصل إلى الفقه في الدين عاليا. جيد. طيب يا جماعة، ركزوا معي هذا النص لابن تيمية رحمه الله تعالى. إيش يقول؟ يقول: العالم قد يؤخر البيان والبلاغ لأشياء إلى وقت التمكن، كما أخر الله سبحانه إنزال وبيان أحكام إلى وقت تمكن رسول الله صلى الله عليه وسلم من بيانها. شوف هذا الحين فيما يتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم. قال: فإذا حصل من يقوم بالدين من العلماء أو الأمراء أو مجموعهما، كان بيانه لما جاء به الرسول شيئا فشيئا، بمنزلة بيان الرسول لما بعث به شيئا فشيئا. ومعلوم أن الرسول لا يبلغ إلا ما أمكن علمه والعمل به، ولم تأتي الشريعة جملة، كما يقال: إذا أردت أن تطاع فأمر بما يستطاع. قال: فكذلك المجدد لدينه والمحيي لسنته لا يبلغ إلا ما أمكن علمه والعمل به، كما أن الداخل في الإسلام لا يمكن حين دخوله أن يلقن جميع شرائعه ويؤمر بها كلها، وكذلك التائب من الذنوب والمتعلم والمسترشد لا يمكن في أول الأمر أن يؤمر بجميع الدين وأن يذكر له جميع العلم، فإنه لا يطيق ذلك، وإذا لم يطقه لم يكن واجبا عليه في هذه الحال، وإذا لم يكن واجبا لم يكن للعالم والأمير أن يوجبه جميعه ابتداء، بل يعفو عن الأمر والنهي بما لا يمكن علمه وعمله إلى وقت الإمكان، كما عفى الرسول عما عفى عنه إلى وقت بيانه. ولا يكون ذلك من باب إقرار المحرمات وترك الواجبات وترك الأمر بالواجبات، لأن الوجوب والتحريم مشروط بإمكان العلم والعمل، وقد فرضنا انتفاء هذا الشرط، فتدبر هذا الأصل فإنه نافع. هذا في مجموع الفتاوى مجلد 20. هذا النص في غاية الشرف، ولا يستطيع أن يدركه يعني خلينا نقول من لا يفقه حقائق الدين فقها عميقا. وابن تيمية حقيقة له نصوص كثيرة في مثل هذا المعنى، وهو يعني من ينظر إلى ابن تيمية لأنه واحد عبيط ومدري إيش ومتشدد وجالس آخذ الدين كذا بسرعة ونصين مع بعض وكله مدري إيش واللي يخالف كافر. فأنا فقط الذي أريد أن أقوله أنه هو حرم نفسه من بوابة من بوابات التفقه، اللي هي مثلها موجود بوابات أخرى من بوابات علماء المسلمين على مختلف القرون، لكن هذه بوابة فيها يعني خلينا نقول فيها عمق في مثل هذه القضايا الإصلاحية. الفكرة ما هي؟ بغض النظر الآن عن القائل، الفكرة ما هي؟ الفكرة هي أنه يا جماعة الخير، نحن اليوم في واقع هذا الواقع محيت فيه بعض أو كثير من حقائق الدين وتصوراته الصافية من كثير من النفوس. نتيجة إيش؟ نتيجة ما تعلمون من استعمار واستشراق معه، ثم بعد ذلك تضليل ممنهج وإعلام موجه ومدري إيش
وثقافات تغيرت وأمور مسحت ومحيت، وبعد ذلك من وجود أخطاء حتى داخل بعض المدارس الشرعية في توجيه الناس وفي الخلل في الأولويات، صار عندك خليط في الواقع ملخبط، خليط في الواقع يحتاج ترتيب من حيث فقه الدين، ومن حيث القيام به والعمل له والتضحية له والبذل في سبيله وإعادة إحيائه والتمكين له. وهذا لا تظن أن القضية بسيطة، أنه الإنسان يمكن أن يرتب هذه القضايا بشكل سهل، في خلفيات سابقة. أنت لما تجي على خلفيات صفرية أهون بكثير عن أن تجي في خلفيات سابقة فيها إشكال، فيها خطأ، مع وجود كثير من الخير في الواقع إلى درجات أحيانا في بعض الملفات عالية جدا يفرح الإنسان بها. فالمصلح الواعي هو الذي يراعي هذا الإشكال والخلل الموجود في الواقع وهذا الخلط الكبير جدا، بحيث أنه هو يستطيع أن ينزل بالحقائق الكبرى للدين إلى هذا الواقع، فيرسخ هذه الحقائق. أنه يا جماعة الخير ركزوا على هذه الحقائق، في قضايا كبرى الآن، في تشويه للإنسان أن يكون بعيدا عن مركزية العبودية لله سبحانه وتعالى، وهناك إلى آخره من الخلل الموجود في الواقع. وبالتالي لما نقول مركزة المركزيات، وإنها قسمين، مركزيات في الشرع ومركزيات في مشكلات الواقع، ولما نقول مركزيات إصلاح، النتيجة النهائية هي أنه لا يمكن أن يكون هناك إصلاح حقيقي ومؤثر ومجدي وطويل الأمد إذا لم ترتب المركزيات بشكل صحيح في بناء الإنسان المصلح في نفسه، ومن ثم في نزوله إلى الواقع الدعوي والإصلاحي. والذي لا يفقه هذه القضية فقها جيدا ويقع في خلل كبير في تصورها، إذا نزل إلى هذا الواقع فقد يأتي بالعيد قبل أوانه، يأتي بالعيد قبل أوانه، ونقعد في مشكلات لا حصر لها، ونقعد في كل مرة في الله المستعان مشكلة جديدة وملفات جديدة وإشكالات جديدة وتعميق لهوات كانت موجودة ثم تعمق بشكل أكبر، وأحيانا تحت عناوين إصلاحية متفرقة. خلاصة الكلام، مركزة المركزيات من مركزيات الإصلاح، والعمل عليها والدعوة إليها وتثبيتها وقراءة الإنسان للشريعة بناء عليها هي من القضايا الكبرى، ومن ثم نزول المصلح إلى واقعه بناء عليها هي قضية في غاية الأهمية وقضايا المركزية. أختم بالقول بأنه بالتأكيد والتكرار أنه هذه الأطروحة الآن في هذا اللقاء تعتبر مختصرة، وأن يعني خلينا نقول التوسع إلى قدر معين في محاضرة مركزة المركزيات، وأيضا هي محاضرة مركزة المركزيات تحتاج إلى قدر من التوسع أكثر، لكن على الأقل تكون مكملة لمثل هذا المادة. وأيضا في كتاب بوصلة المصلح تكلمت فيها من جهة أخرى فتكون متممة لبعضها. وفي الأخير يعني موجودة الحمد لله القضية قد تكون ببعض المسميات الأخرى في مختلف كتب الشريعة، أحيانا فقه الأولويات، أحيانا إلى آخره، من يعني حتى في قضية قواعد الفقهية أحيانا يكون فيه بعض القواعد التي لها علاقة بالأولويات وتقديمها وما يتعلق بها يكون لها اتصال في مثل هذا المعنى، فهناك مجالات يعني خلينا نقول للتوسع فيها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح العمل، وأن يغفر لنا ولكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا ويسددنا، وأن يكفينا شر كل ذي شر، وأن يكفينا ما أهمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.